السلام عليكم شباب، نتمنى تكونوا بخير. اليوم عندنا نوكيا 101 دوكارت ما خدامش، ما شعلش. جانا اليوم فاصل باور او ما شعلش، كل واحد كيفاش يفهمها. كما كتشوفوا كنبغيو نشعلوه ما شعلش، ما عرفتش واش المشكل ديالو. نجربوه حتى في الباور سبلاي، نشوفوا على الباور سبلاي يعني الخطوات اللي غنديرو قبل ما نحكموا على التليفون. لا ما شعلش. من الحوايج الاولين اللي كنديرو قبل ما نخدمو في التليفون انه نعبرو الممانعه ديال التليفون. الممانعه كما كتعرفوا كنعبروها في الكونيكتور ديال كارت مير، الكونيكتور ديال الباتري. اول حاجه كنحطو الموجب على السالب، وبالسالب هو باش كنقيسو الممانعه. نعبرو زائد يعطينا كذا قيمه، والى عكسنا الاقطاب يعطينا ما لا نهايه، سي نورمال. ونجيو نشوفو الارضي حتى هو متصل، يعني الارضي متصل مع الارضي، ما عندناش مشكل. حيت بعض الخطرات يكون غير هذا ما خدامش، ما متصل بالارضي، ما غاديش يشعل. او هاد الدرجله هادي كتسمى فولت باتري، الى عطاتنا ما لا نهايه يعني عرفوا ان هذا المسار مقطوع. حاليا الممانعه مزيانه، كلشي مزيان. الخطوه الثالثه اللي غنديرو يعني نديرو خطوات قبل ما نحلو كارت مير. ماشي اي تليفون جا عندنا ساكت يعني غنحلو كارت مير. غنديرو التليفون في الشارج، غنشوفو واش غيطلع لينا الشارج ولا لا. اش كدل هاد الحاله؟ الا كان طلع لينا الشارج يعني غادي المشكل غادي يبان من البوطون ديال الباور ديال الشعيل، هو اللي ما خدامش، ما كيفونكسيونيش. الا كان كيشرجي في هاد الحاله ما كيشرجيش، يعني غادي نضطر دابا نحلو التليفون. كما قلت لكم غادي نعبروا الممانعه. الا كانت مزيانه غادي نعاود نجربوه في الباور سبلاي، ياك مال الباتري اللي عيان ما كانش غادي نديرو الشارج. الا كان تيشرجي راه عندنا مشكل في السيروت ديال الشعيل، ما كانش تيشرجي راه عندنا مشكل داخل. تبعوا معنا دابا غادي نحلو التليفون باش نختصروا الوقت. دابا حلينا التليفون غادي نشوفوا المشكل. اول حاجه اللي كتبان لي انا حاجه مهمه بالنسبه ليا هو النظري. اي كارت مير كتحلها خصك تدور عينيك مزيان في كارت مير، تعاود تدور. يقدر تلقى شي ترطيب، تلقى شي قطعه ما كايناش او طارت من بلاصتها، يعني خصك ضروري تدور عينيك تشوف قبل ما دير اي تقرر تاخذ اي خطوه. خصك تشوف، خصك تحل عينيك مزيان. انا اول حاجه بانت لي انايا غادي نديرو في الميكروسكوب. كيبانوا لي هاد القطع ديال اللي مكلفين بالمسارات ديال الشاشه، كيبانوا لي ما كاينينش، كيبانوا لي طايرين. هاد القطعه هادي الاولى توالي، هاد الجوج اللي الوسط هما راه توازي، وهادي راه توالي، راه ما كاينش. عندك هاد القطع هما اللي متحكمين في الشاشه، وهاد القطع هادو هما الدائره ديال الشاشه، والمسارات ديال الشاشه هما هادو. اول حاجه كيبان ليا انه هادو راه ما كاينينش. وباش غنعرفوا التليفون هذا انه راه الشاشه او مسارات الشاشه بالباور سبلاي. بالباور سبلاي غادي نوريكم كيفاش تعرفوا اي تليفون. عندك 101 نوكيا 116 نوكيا 1280 وما على شاكلتهم عندهم نفس السيستم. الا بغيتي تعرف واش المشكل من الشاشه او مسارات الشاشه، اول حاجه كنديروا زائد في زائد، ناقص كنماصيو التليفون عادي هكذا، وكنشوفوا في داك لومبيراج. غادي نشعلو التليفون نورمال بحال هكذا، وغادي نطلقوا وغنتسناو هذاك المؤشر تيهبط، تينزل على خاطرو، تينزل. شتي دابا راه نزل. وغادي نكليكو على اي بوطون من غير البوطون ديال الشعيل. قرب لهنا باش يشوفوا، نوريكو على اي بوطون من غير البوطون ديال الشعيل. كما كتشوفوا شتيو كيتحرك، كما كتشوفوا راه كيتحرك. باش ما انا كنكليكي على شي بوطونه هو كيتحرك. هذا مشكل ديال الشاشه او مسارات الشاشه. يعني المشكل ما خرجش من هاد الجوج، يعني ما تمشيش لاي سي باور او اي حاجه، شاشه او مسارات الشاشه هادو فقط. وفعلا هذا كاين شي مشكل هنا، هاد البياس محيد. غادي نخدموا على هنا، نعوضوا بعد هادو، نصايبهم. اول حاجه نصايبوا هادو، نقادو هاد الرجلين هادو. وعندنا جوج طرق: يا نعوضوا هاد البياس بالقطع، نجيبوا كارت مير اخرى باش نعوضوا دوك القطع، او ندوزو دوك المسارات في حاله ما عندناش القطع. غادي نقادو هاد الرجلين هادو مزيان.
باقيين جوج نقط هنايا مازال ما بانوش، خصنا نعاود نبينهم. غادي نعاود نبينو هاد جوج قطع هادو، هاد جوج نقط هادو. خاص كتبان لي وحده اللي باقا خاصها نبينوها شي شويه هكذا. باش نعاود نديرو ليها السودور. نعاود نحفرو هاد النقطة هادي حتى هي كتبان ليا مازال ما شدش فيها السدور. نعاود نرجعو للكواية دابا باش نقادو هاد رجلينا كيما كتشوفو دابا سي بون مزيان. اش غنديرو في هاد الحالة؟ عندنا جوج حالات، يا اما كما قلت لكم نعوضو بالقطع اللي مشاو، حيت هذه قطعه، هاد الاولان هادو قطعه توالي وهادو جوج توازي وهذه قطعه توالي. غادي نحاولوا نعوضوهم او نديروا واحد لا سوليسيون نعوضوا بها. نوريكم دابا كيفاش غادي نعوضوا هادو. شوف معايا هنا، اسمحلي. نديرو شوية المكياج هذا. كما شفتو دابا وصلنا هاد المسارات هادو، كنوصلو هاد النقطة هادي اللي هي توالي متصلة بهاد النقطة اللي فوقها ومتصلة بهاد النقطة اللي فوق ديال القطعة ديال التوازي، وكذلك نفس الشيء من هنايا قطعة توالي المسار جاي من هاد النقطة اللي فوقها لهاد النقطة اللي جاي هنا، عوضناها ديريكت بهاد الشكل هذا اللي كتشوفوا. يكون بهاد الشكل دابا كنا راه وصلنا داك المسار كامل في المسار اللي بغينا نوصلو هنا. كتبان لي هاد النقطة مازال ما متصلاش، انا غنزيدها شوية. نتمنى تكون كتبان لكم مزيان، تبان داك لا سوليسيون. نعاود نشرح لكم، قرب شويه. هاد النقطة هادي مع هاد النقطة كتكون هنا قطعة توالي، هاد جوج قطع كيكونوا توازي وهاد النقطة كتكون توالي، يعني المسار كيكون غادي من هاد النقطة لهاد النقطة حيت توالي إلى هاد المكتف اللي هو توازي. نفس الشيء نقطة هاد جوج نقط توالي على هاد النقطة توازي، غنوصلو المسار يعني كنديو هكذا ديريكت، وهذا كنجيبو من هاد النقطة لهاد النقطة هادي، كنكونو عوضنا داك المشكل اللي كان تمايا. ما كيتضح لي ان الهدف كان في مكان اخر. غادي نشوفو الهاتف ديالنا واش غيشعل ولا لا. بسم الله. نشوفو دابا الهاتف كما كتشوفوا التليفون شعل كما قلت لكم، كما شفنا بالباور سبلاي
انه يقدر تعرف المشكل ديال ما واحد واش الشاشه او مسارات ديال الشاشه. كما قلت لكم ما تخرجوش من داك النطاق الا كنتو شفتوا بحال ديك الحاله اللي شفنا دابا. وكما شفنا حنا هنا عوضنا المسارات والهاتف شعل عادي نورمال. نتمنى تكونوا استفدتوا شي حاجه. نشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله في عطل اخر وفي شي تليفون اخر. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم فين ما كنتو. ما تنساوش ديروا لايك الفيديو وتشاركوا في القناه باش تشجعونا ونستمروا ويوصلكم كل جديد.